Alors, في هاد الدرس هذا ديال لو كامبري les objectifs اللي عندكم هما dégager les caractéristiques de la description d'un objet, choisir l'ordre à suivre pour décrire un objet. شفنا la description ديال un personnage ou une personne. شفنا la description ديال un animal. دابا غندوزو les objets. يعني بعد ما شفنا الشخص وشفنا الحيوان دابا غنشوفو الشيء كيفاش كنوصفو شيء. هنا في هاد النص هذا وصف لكم الكمبري ديال لوتار وغادي نشوفوا في جوغوتيان كيفاش كنديروا هاد الوصف ديال الشيء. قال لك لا ديسكريبسيون تبعوا معايا في جوغوتيان تحت في صفحه 107. La description objective d'un objet consiste à noter ses traits caractéristiques distinctifs. Elle permet au lecteur de se représenter ce qui est écrit et de le reconnaître. Donc هنا قال لك tout simplement ملي كتبغي دير الوصف ديال واحد الشيء كتوصفو وكتوصف فيه داكشي اللي كيميزو على الحوايج اخرين. مثلا هنا في هذا الكمبري هذا عطاك الوصف ديال الطول ديالو باش مصاوب بإنا جلد بإنا خشب شحال فيه من كورده. راه قال لك تما بوسيد 4 كوردون بوايو اللي هما دوك الكوردات اللي كيضربوا فيهم باش كيعطيو الصوت مصاوبين بالمسران ديال الحيوانات. داكا هو البوايو هو المسران. دونك هاد الوصفه هاد بالضبط هذا كيخليك تعرف بان هنا كنهضروا على الكمبري بلا ما تشوف صويرته غتعرف بلي كنهضروا على الكمبري. ما كنهضروش مثلا على الجيتار ولا على الفيولون ولا على البيانو. هما كاملين كيديروا موسيقى ولكن هاد الوصف كيعطينا فكره على اننا كنهضروا على هاد الكمبري هذا بالضبط حيت قلنا لي تري كاركتيرستيك ديالو شنو هما الاشياء اللي كتميزوا على الاشياء الاخرين. L'ordre suivi dans une description dépend le plus souvent de la nature de l'objet décrit et de l'importance des éléments à décrire, mais aussi du choix fait par celui qui décrit. Donc هنا قال لك ملي كتبغي توصف خص تتبع واحد الترتيب على حسب نوعية الشيء اللي كتوصف والأهمية ديال العناصر اللي بغيتي توصف فيه. وقال لك عاوتاني هذا الترتيب هذا نتاع الوصف كيقدر يعتمد mais aussi du choix fait par celui qui décrit. يقدر هذاك الترتيب ديال الاشياء اللي غنوصفها تكون على حسب هذاك السيد ولا هذاك الشخص اللي كيوصف شنو بغى يسبق. واش نسبق الشكل ديالو عاد نسبق مثلا الصوت ديالو. داكا pour décrire un objet on peut partir de l'ensemble et terminer par les détails ou l'inverse. donc هنا قال لك ملي كتبغي توصف واحد الشيء تقدر تمشي من العام الى الخاص معنيتها كتوصف داكشي من البعد عاد كتبقى داخل في الديتاي حاجه بحاجه. يعني نقول لك مثلا في هذا الكمبري هذا وصف لك في الاول شكل ديالو من البعد. يعني قال لك عنده هذيك لاكيس ديالو بومبي كوم اون بوار. الا شفتي كوم اون دومي بوار الا شفتي الكمبري من التحت كيبان لك بحال شي اجازه مقسومه على نص هي دومي بوار بومبي. داكور ماشي بحال الفيولون كيكون اللور ديالو كيكون مسطح الوغ كو هذا الكمبري كيكون بومبي هي بومبي. داكور من بعد في الاخر عاد بقى غادي لك بالديتاي حتى وصل لك لهذوك لي كورد اللي مصاوبين بالبوايو بالمسران. عاد وصل لك لهذيك لاكيس اللي مصاوبه بالخشب. عاد وصل لك الجلد اللي كيكون في هذا الكمبري هذا. قال لك la peau humide a été cousue autour de cette caisse en séchant et s'est resserrée et reste ainsi fortement tendue. عاد هضر على الجلد قال لك كيتخيط وهو فازك باش من بعد ملي كينشف كيبقى مجبد ce qui donne à l'instrument une sonorité particulière باش كيكون الصوت في هذا الكمبري هذا يعني واحد الصوت خاص. داكور وعاد تمشي للديتاي. دونك يا اما تمشيو بحال هكا من العام للخاص ولا فيرس او العكس تمشي من الخاص للعام. آخر paragraphe عندكم في je retiens. On peut commencer par exemple par caractériser la classe d'objet dont il fait partie, puis au fur et à mesure décrire sa forme générale, ses différentes parties, là où les matières dont il est fait, puis enfin l'usage auquel il est destiné. بحال في هذا النص هذا تقدر تبدا مثلا هذا الشيء كينتمي لايش. بحال مثلا في هذه الصوره هنا عندكم براد كينتمي للماعن الوغ كو هذا الكمبري كينتمي للآلات الموسيقيه. وراه هي باش بدينا في الاول اول جمله قال لك الكمبري جيمبري ولا كينبري ولا كومبري est un instrument à cordes pincées. ملي قال لك c'est un instrument معناتها هذا آلة موسيقيه يعني ديجا ها هو فاش كينتمي الآلات الموسيقيه. ومن بعد عاد نبقاو نعطيو الديتاي. عاد عطاو sa forme générale الشكل ديالو بصفه عامه سي ديفيرونت بارتي الاجزاء ديالو. كاين عنده لاكيس كاين عنده هذاك لو مانش ديك اليد ديالو. داكور وبقى غادي لو ou les matières dont il est fait الماتيريال باش صوناه كاين فيه الخشب كاين فيه داك المسران كاين فيه الجلد. et enfin l'usage auquel il est destiné
شنو كنديروا به؟ نشوفوا هنا في الاخر مثلا راه قال لك كتخدم بليكترو ديريكتومون بار لو دوا. المهم كتلعب به الموسيقى. بان لكم دونك حنا في هاد الدرس هذا نتاع الريكتور سكي نوز انتريس سي انك تعرف الخصائص ديال الوصف ديال الشيء. سي بون.